اسم جديد للمدينة، طنجة ذات البحرين. في أزقتها تسكعت طفولة الكاتب الكبير محمد شكري قبل أن يدون مشاهداته عن المدينة ويصبح متيماً عاشقاً لأسرارها التي تخفيها عن الأجانب. أطياف كبار الكتاب العالميين لا تزال شاهدة على مرورهم بمدينة طنجة، لتتعدد الأسماء من جون جونييه إلى بول بولز وسامويل بيكيت ودولاكروا، كلهم افتتنوا بسحر المدينة فاتخذوها منزلا لهم في الحياة ومنزلا بعد الممات. مدينة طنجة، طنجاس، الطين جاء، كانت محظوظة منذ الأزل، تهرول وراء كل من يتقن لغة الغزل فيكتب عنها لتصبح معروفة لدى كل الأمم. مغارة هرقل المعروفة منذ القدم لا تزال شاهدة على زمن الحروب بالحديد والنار. الأبراج وأذان المسجد العتيق يرفع ليحفظ المدينة من تعاويذ الإنس والجان، علها تنعم اليوم بسلام ويعيد جمالها الأزلي، جمال طنجة المغرب. هذه إطلالة من ساحة فرنسا وصور المعجزين ونشر المعاجز. خليكم تشوفوا معنا ليلا ونهار. Allah'a emanet olun.